welcome back to my channel. فيديو النهارده هيبقى no makeup makeup look، وده اللوك اللي انا حطاه دلوقتي. It's very fresh, it's very simple، سهل سريع. انتوا طلبتوها كتير قوي on Instagram and it's personally one of my favorite looks. بيليق في كل المناسبات، ف that's why عملت الفيديو. لو عايزين تعرفوا ازاي تعملوا اللوك ده then please keep on watching. اوكي، اول حاجه هبدا بيها thermal water من Avene، just a quick spray كده قبل ما ابدا. وده مش فارق اي لوك بعمله، بحط thermal water او بحط اي سبراي روز واتر او اي ميست، اي فيس ميست بحطه قبل اي ميك اب، مش عشان انا بعمل نو ميك. ايه اللي انا بقوله ده؟ بحط thermal water قبل ما ابدا. it's done. عقبال ما الثيرمال واتر ينشف هعمل حواجبي، وبستخدم النيكس بروفيشنال مايكروبراو بنسل، وده لونه اسبريسو. وعشان انا بعمل النو ميك اب لوك، عايزه حواجبي تبقى شكلها ناتشرال على قد ما اقدر، فمش بملاها قوي، بس بعمل زي hair like strokes كده، اكني بميمك الشعر، فبعمل التحركات دي عشان املى حواجبي بشكل ناتشرال. وهمشي مع شكل حواجبي الطبيعي، مش هكبرها او اتخنها او اي حاجه، بس بملى الفراغات. فكرة لما تيجي تعملوا حواجبكم في لوك زي النو ميك اب لوك ده، انتوا اصلا وشكوا وباقي الميك اب كله هيبقى قليل قوي ومش هيبقى باين خالص، فلو تخنتي حواجبك او تقلتيها هيبان ان اللوك كله حواجب، وهيبقى شكلها غريب قوي وسط وشك كله البلين. خلي ايدك تبقى خفيفة على الباودر او على قلم او على whatever بتحطيه في حواجبك، عشان يبقى في الاخر اللوك كله شكله مظبوط على بعض. اوكي، خلصت حواجبي ونزلت شعري عشان كان مضايقني، مش عارفه ما كانش مريحني. دلوقتي هعمل كونسيلر، وهستخدم تارت شيب تيب، ده لونه تان وده نفس لون بشرتي بالظبط. مش هستخدم حاجه افتح عشان يبقى شكلها ناتشرال اكتر. وعشان الكونسيلر ده فول كفرج قوي هحطه قليل قوي وبعيد عن عيني، يعني تحت شويه. هحط عندي هنا بيرث مارك، شايفينها؟ هي في discoloration هنا، يعني في حته بني كده، دي اتولدت بيها مبحبهاش، فهغطيها. وهحط بس زي نقط كده تحت عيني، وعند كل حته عندي فيها discoloration او عندي فيها حبوب او حاجه. انا اللوك ده مش هستخدم فيه فاونديشن خالص. وبعدين هاخد فرشة سميكة and blend in الكونسيلر. ولما اجي ابلند الكونسيلر اللي تحت عيني ده بزقه لجوه، مش بحركه كده، عشان الجلد اللي تحت عيني ده ما يجعدش، وكمان عشان اخد اكتر كفرج ممكنه من الكونسيلر. وباخد شويه برضو الكونسيلر متبقي على الفرشه، باخده على عيني، جفن عيني من فوق، عشان عندي برضو discoloration في عيني. واظن كل الميدل ايسترن وومن عندهم الموضوع ده. بس وكده كل حاجة blended وشكلها very seamless من غير foundation، فشكلها أخف كمان، وأنا بحب قوي اللوك ده. الستيب الجاية هتبقى liquid highlighter، وده liquid highlighter من E.L.F، بحب أستخدمه قوي. هحط شوية على ظهر ايدي، شوية قليلة قوي عشان أنا لسه واخدة بالي إن الكاميرا ما كانتش بتصور. أنا حطيت liquid highlighter من E.L.F على لكل الحتت اللي عايزه هايلايتد، وكنت لسه ببلندت، فحطيت الليكويد هايلايتر ده هنا على مناخيري، شويه على دقني، كيوبيدز بو، وفوق حواجبي. والليكويد هايلايتر ده هيديكي اللوك اللي هو انتي you look so radiant، شكلك very fresh ونايمه ومرتاحه، وقال يعني ايه خرجتي في الشمس فخدتي
sun-kissed glow. It looks really pretty. بحبه قوي and it's super affordable. اظن $3 ولا $5 حاجه كده. وبعدين بحب اسات الكونسيلر، بس مش بحب اسات بباودر كتير قوي، يعني باودر قليل قوي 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 وبفرشه صغيره كمان. يعني ده الباودر بتاعي، باخد الباودر اللي واقع على جنب وبسات بالظبط في الحته دي، مش بزود خالص، هو بس عشان ما يعملش اي كريسنج تحت عيني. بس you don't want to add اي باودر كتير خالص للوك زي ده، عشان لو حطيتي باودر هيبوظ اللوك اصلا، يعني هيبقى شكلك حاطه ميك اب وتقيل ومش هيبقى شكله ناتشرال. الفكره من انه نحط كله كريم وليكويد برودكتس ان يبقى شكله طبيعي، يبقى شكله بيبلند مع جلدك يعني. اوكي، الستيب الجاي هو بلاشر. يس، بلاشر. بقالي فترة obsessed ببلاشر، ها، ودي حاجة so weird. والبلاشر اللي يمشي حلو قوي قوي مع this look is the Milani Luminoso blush، عشان هو اصلا فيه شوية glitter، مش glitter، فيه شوية shimmer، فهو بيلمع شوية، فهو زي ما تقولي highlighter وبلاشر in one. اتحكي ضحكة فيك كده، و right in this area، شايفين النقطة دي؟ هي دي اللي عايزين تحطوا فيها البلاشر، عشان هتخلي your cheeks شكلها أكبر بكتير. فاتحكي ضحكة فيك كده and that's where you wanna concentrate most of the product. وبعدين خدي all the way back. That's so pretty. وبعدين اي برودكت متبقي على الفرشة حطيه على مناخيرك، هيبقى شكله واقعي اكتر. وبعدين هحط برونزر، وهستخدم my favorite you already know الماك Give Me Sun bronzer. فين الفرشة؟ كانت لسه هنا. فين الفرشة؟ فرشة انجل زي دي، خد شوية برونزر tap it up وهحطه بالظبط تحت البلاشر، وهبرونز بقى يعني جلدي كله. والفكرة انه احنا مش حاطين اي باودر على وشنا، فاي باودر بنحطه برونزر او بلاش هيبقى لونه بيجمنتد اكتر، عشان بيلزق على الليكويد اللي احنا لسه حاطينه، فاستخدمه اقل شوية من العادي. وبعدين هحط شوية هايلايتر قليلة، هستخدم البيكا شامبين بوب هايلايتر، وشوية قليل عشان we already have E.L.F اللي احنا حطيناه، ف it's already too much، فمش هحط هايلايتر كتير. طبعا على مناخيري، كل الحتت اللي حطيت فيها هايلايتر. Highlighting مناخيري is my favorite part of my entire makeup routine. عايزة اعرف انتوا ايه اكتر حاجة بتحبوها لما تيجي تعملوا ميك اب؟ ايه اكتر حاجة بتبسطكم؟ يعني بحس ان انا بحب قوي احط ميك اب، بس بتبسط قوي لما هايلايت مناخيري، مش عارفة ليه. اوكي، دلوقتي هنروح لعيني. هاخد برضو نفس البرونزر اللي حطيناه وبلندنج براش، هاخد شوية برونزر وهحطه بس عشان اعمل شوية definition في عيني بدل ما يبقى فلات. يعني اعمل نفس الحاجة في العين التانية، وبأي product متبقي على الفرشة هنزله تحت. وبعدين هاخد الهايلايتر وبصباعي كده هحطه شوية على جفني، وبعدين بصباعي الصغير هحط هنا عشان افتح عيني اكتر، وبعدين I'll curl my lashes. هحط كوت ماسكارا بسيطة قوي، وده البيج شوت ماسكارا من ميبلين.
هحط كوت واحدة بس، ومش هحط ماسكارا تحت عيني عشان لما بحط ماسكارا تحت عيني وانا حاطه ميك اب قليل او ميك اب that's very natural بحس انه بينزل عيني لتحت، يعني بيخليني شكلي مسود كده من تحت عيني، ما بيبقاش شكلها حلو. بيبقى شكلها حلو لو في حاجه that's going on، في smoked out lower lash line، حاطه اي شادو that's very bold، بيبقى شكله حلو قوي. بس with this look سيبيه من غير ما تحطي ماسكارا تحت. وبعدين my last step is lip balm and I've been loving this Labello lip balm وده ال strawberry shine. It's so pretty. It's very glossy بس في نفس الوقت في سنة حمار مظبوطة، مش اللي هو حمار قوي بس حلوة قوي يعني. It's very very natural and it tastes really good too. وبعدين بعد ما اخلص بحب اسات كل الميك اب ده بسيتنج سبراي، بس illuminating setting spray، واللي هستخدمه برضو من E.L.F. حاسه انا استخدمت حاجات كتير قوي من E.L.F. النهارده. وده ال illuminating mist and setting spray، ممكن تحطيه قبل الميك اب ممكن تحطيه بعد الميك اب. ريحته حلوه كمان. ده الفاينل لوك بتاع النهارده. This is my no makeup look، وده الميك اب اللي actually بحطه 3/4 الايام وانا نازله. It's very fast very fresh، شكله حلو، شكله مش كتير، وبيبقى حلو قوي كمان في الصور. فبس كده، يا رب يبقى عجبكم. حسيت ان انا معرفتش اشرح قوي النهارده، مش عارفه ليه، بس لو عجبكم الفيديو بليز اعملوا لايك، شير مع اصحابكم، سبسكرايب تو ماي channel، واكتبوا لي كومنت تحت عايزيني اصور فيديو ايه المره الجايه. باي.